نور الدين، حاجة وحده هي بنتي ليا داير هذيك الباندا كبيرة على راسك. دابا شنو اللي كاين، شنو اللي وقع دابا، كي دايرة الحالة الصحية ديالك؟ الحمد لله، هادشي راه جاري في كره القدم. الحمد لله انا بخير على خير، الحمد لله. ملي جات في راسي بعدا جات ليا في الرجل، داك هو الخير. الحمد لله بانني انا الحمد لله ماشي شي حاجة اللي هي grave. الحمد لله راه يوم الغد نبدا التدريب ديالي. بنتي ليا داير ديك الباندا كبيرة وخرجتي تخلعنا عليك. الحمد لله على كل حال، راه باندا كبيرة بالنسبة لي انا كما كيقولوا شي ثلاثة الغرزات بحال هكاك. الحمد لله داكشي جاري بالعمل. ما كنتيش غتضرب علاش غتلعب الكره القدم؟ مولف مولف. الحمد لله ماشي قضية مولف، ولكن الحمد لله الحمد لله الحمد لله ملي جاتها في الخياطة، ملي جات شي حاجة اللي هي خايبة الحمد لله. وعلى سلامتك نور الدين، bonne chance. الله يحفظك، بارك الله فيك. كنقول البركة في راس الاخ الحاج اللي مات، لي توفات لي الوالدة ديالو. كنقول له بانه البركة في راسك، بجميع اللاعبين كيقولوا لي البركة في راسك، والله يوسع عليها في هذه العواشر وان شاء الله ما يكون الخير ان شاء الله.